السلام عليكم. اليوم في واحد البحيره، تشوفوا الناس اللي فيها تقولوا بحر، ولكن هي راه بحيره. هنايا المتنفس الوحيد في هذه المدينه هذه. هانتوما تشوفوا الناس دايرين فيها مسابقات، احتفالات. اش كيعجبك هنا؟ غير كتخرج شويه ديال الشمس كلشي تيخرج، تتولي القضيه بحال قلتي النمل. ها شوف اخوتي، دايرين شي مسابقه كاع. كاين ناس بزاف هنا. كاين واحد السباق ديال الدراجات. هي ديك البحيره لتحت، الناس مجموعين، قضيه زوينه. بغاو يديروا السباق البيكالات. ربيع مورايا. هذه هي الهبطه ديال البحر، هي الطريق للبحيره. حياه حلوه. لا كاين انترنت والله. هذه هي طريقة البحيرة، ممنوع تشعلوا العافية. ما جبنا الشرطة من ما عندي الشرطة. حنايا يا اخوتي غادي ندير واحد الدورة، تشوفوا الطبيعة ما شاء الله. يعني اماكن مزيانة. هادي شي دايرين واحد البارك للدراري الصغار كيعوموا فيه. هادي مزيانة هاد المنطقة صراحة، رخيصة للسياحة وكذا، تتقام رخيصة. اش كيعجبك هنا؟ الهدوء صراحة. مازال عاد راه دابا غير شهر 5 شهر 6 7 8. يا سلام هنا كيكون دايرين التيرانات، دايرين واحد الكيوسك هنايا كمان كيحلو، كيبقاو يبيعو هنايا الماء، كيبيعو الماء، كيبيعو كلشي. لا كلاص، ليه كيبيعو لا كلاص. الناس كيعوموا. حنا ما عادش نصوروا الناس، مي غادي نصور لكم غير المناطق السياحيه باش تتعرفوا النصارى. شوفوا تبارك الله، يعني بنادم كيجيب الكيطون ديالو كيتكا، ما كاينش اللي كيهضر معانا. كنا كنجيو كنجيبو الكيطون كيسوق. المناظر اخوتي، الناس جالسين كيعاوموا ليها باش ما نصوروهمش عن قرب، ندير لكم غير هكا. دايرين هذه للانقاذ، هذا المكان للانقاذ، دايرين فيه فين يجيو صحاب. يعني اخوتي راه ما شاء الله ما شاء الله، وهادشي كامل اصطناعي، راه غير مقادينو. هذا اخوتي درت عليه فورماسيون، هذا ديال الانقاذ. هذا هو، هذا خصك تكون عندك الدبلوم باش تستعملوه. ديفيبريلاتور كاردياك هو. الا كان شي مشكل هنا شي واحد مسكين كيعاني من ازمه قلبيه، هذا هو الجهاز. واحد الباطو. ربيع نحركو اسبانيا. ممنوع تصعد فيرا ديال البومبي اخويا. شوفوا اخوتي الاجواء،
اصعد اصعد. لا ماشي. كاين شي واحد يقول لي هنزل. هاكا اخوتي في المناظر والله العظيم. كتشبه البحر وهي بحيرة. Au moins c'est gratuit. Au moins c'est gratuit. C'est payant. Il faut payer. Combien? Combien? Hein? 16 euros? Ah, c'est ça. C'est ça. Moi je cherche le gratos. كينخزو كي. ها؟ Ouais, t'es loin là, je te vois pas. قال لك 16 يورو. T'as peur? واحد جاي. هو جاي. القرود هذا. عايشين الحياة.